كان ممكن يلف على الواسع، بس هو عنده مشكلة نفسية زي أغلب المصريين. نمشي أنا وهو بسرعتنا عادي، محدش يتأثر. بس المصريين عندهم حاجة غريبة أوي، لما يجوا يلفوا يمين يكسروا من الشمال لليمين، يلفوا شمال يكسروا من الشمال لليمين، يلعبوا كراش. الموتوسيكل محتاج يتغسل، الجنزير يتلين، بالانجليزي اسمه لوبريكيت. الحته دي بتتاخد عكسي. من اداب العكسي انت تضرب انتظار وتيجي عربيه شرطه قدامك تحبسها تضرب انتظار الصبح عشان تبقى واضح على قد ما تقدر. تمشي بالراحه وعلى الشمال، على شمالك انت، على يمينهم هم. ده اداب العكسي اللي مشهوره في مصر، المعروفه دي، الاصول زي ما بيقولوا. بالليل بتفتح النور الواطي وتضرب انتظار برضه وتعمل نفس الكلام. بشوف ناس ماشية عكسي، على يمين الناس اللي ماشية عكسي وعلى شمال اللي جايين، وده غلط وبيلخبط وبيعمل مشاكل. انا مش عارف الصوت عامل ازاي، دي اول تجربة. كان ممكن يلف على الواسع، بس هو عنده مشكلة نفسية زي اغلب المصريين. نمشي انا وهو بسرعتنا عادي، محدش يتأثر. بس المصريين عندهم حاجة غريبة اوي، لما يجوا يلفوا يمين يكسروا من الشمال لليمين، يلفوا شمال يكسروا من الشمال لليمين، بيلعبوا كراش. يشوفوا اقرب نقطة يعملوها كأنهم بيلعبوا جيم، مش بيسوقوا في الشارع الحقيقي. في ناس بياخدوا بالهم مني ويوسعوا لي من غير ما ازمر عشان صوت الموتوسيكل، وفي ناس لا. بيعملوا هنا كل الداتا اللي يحتاجها القطر السريع اللي هيعدي في اكتوبر الجديدة وحدائق اكتوبر. هيجي من الساحل الشمالي ويعدي في اكتوبر، يخش على القاهرة والجيزة والقاهرة، وبعد كده القاهرة الجديدة، وبعد كده السخنة، والجبل المشهور اللي في السخنة ده اللي هيعملوا فيه جامعات ومنتجعات سياحية وكده، اللي فيه تلفريك مشهور ده. وبعد كده يروح مرسى علم، عشان هناك هيبقى فيه مينا استراتيجي كبيرة جدا جدا جدا، ما اتعملتش قبل كده في الحياة، المشاركة مع السعودية. المينا الاستراتيجي دي هتشمل مش صيانة مراكب بس، نقل وتظبيط حمولات وبنزين، يعني ديزل يعني، وكهرباء وتنظيف وصيانة. لا، فيها فنادق برضه، جامعات، ومدينة كاملة زي كأنها الغردقة. مش عارف كلكم تعرفوا ان الفرق بين الغردقة وشرم الشيخ. الفرق بين الغردقة وشرم الشيخ ان شرم الشيخ بنروح نلعب ونمشي، بنروح نتفسح ونمشي. ده حمار وقليل الادب، وده بيحاول يقلدها. الشارع ده رايح جاي، فمفروض ايه، نمشي في طريقنا عشان ما يحصلش اي نسبة خطأ. لكن اللي بيحصل ده نسبة الخطأ فيه عالية. بص، ده ما عندوش انتظار ونازل من بيته، فالعربية عطلت وما عندوش انتظار اصلا. الواحد لما يبقى عنده النور بتاع الموتوسيكل او العربية بايظ ما ينفعش يمشي، عشان هو كده بيشكل خطر على الناس، بيشكل خطر على نفسه. محدش هيشوف هو رايح فين ونازل ماشي ازاي، واقف ولا لا، وهيقف ولا لا، محدش هيعرف. نرجع لموضوعنا. فالغردقة بقى تفرق ايه عن شرم الشيخ؟ تفرق انها مدينة متكاملة، يعني في ناس عايشة هناك، في ناس مواليد الغردقة بيخشوا الجامعة، بيخشوا المدارس، وفي اسواق كلاس A كلاس B كلاس C، يعني حياة متكاملة كاملة زي 6 اكتوبر، فيها مصانع، فيها ورش. مش شرم الشيخ لما تعطل في 3 أو 4 ميكانيكية بس، لكن الغردقة لا، مدينة عادية جدا، فيها فوق 50 ميكانيكي، فيها كل حاجة، مدينة. فاللي هيتعمل على البحر الأحمر تحت مرسى علم أو فوق مرسى علم مش فاكر، هتبقى مدينة ضخمة جدا جدا. فالقطر السريع ده هيسرفز على المناطق القديمة ويعلي من كفاءتها ومقامها وسرعة الوصول ليها وسهولة الوصول ليها، وفي نفس الوقت هيخدم على المناطق الجديدة وهينعشها، وهيوصل لها، بص قلة الأدب، هيوصل لها دعم استراتيجي عالي.
بشر ومعدات طبعا وماتيريالز وكل حاجه. فده هيعدي في مصر كده اهو، من مطروح كده، وبعد كده يقسم مصر كلها كده اهو، من اكتوبر للقاهره الجديده، وبعد كده يروح نازل كده مع البحر الاحمر. في طبعا حاجه غريبه في مصر برضو بتحصل، هنكتشف مع بعض المصريين اللي احنا منهم، ان هم لما بيخشوا على المطب بالعربيات بتلاقيهم فجأة بقوا يعملوا كده. فهو تيجي تفكر بنظرة عقل، مفيش سبب خالص، محدش استفاد حاجة لما طلع قدام حد، او حارة هنا وحارة هنا، وقف في النص وزنق الاتنين، زنقهم في بعض، محدش استفاد اي حاجة خالص غير حاجة واحدة، ان هو ضايق الموتوسيكل. هتقولي ضايق الموتوسيكل ازاي؟ يعني ما أنا السؤال ده غبي الصراحة، انا بس عشان محاط بأغبياء بقالي اكتر من سنة سنتين محاط بأغبياء بس، فتلاقي بيجي في دماغي اسئلة غبية جدا. السؤال بتاع ضايق الموتوسيكل ازاي، الموتوسيكل عندك 3 فئات، فئة A وفئة B وفئة C. A الياباني وما شابه، والبي الزونتس والبنيلي والحاجات دي، السي الصيني اللي بيشتغلوا بيه دليفري ونقل افراد، نقل اكل ونقل افراد. ال3 متفقين في حاجه واحده، انا اشتريت موتوسيكل ومستعد اخد المخاطره بتاعه ان رجلي بره، وان انا ممكن اتعور اكتر من بتاع العربيه لو حصل حاجه، عشان حاجه واحده، عشان اخد الخط اللي في النص ده. مالكش حق تاخده مني، ولو هتاخده مني هتستأذن وتبص تشوف في موتوسيكل وراك ولا لا. يعني انا مثلا اهو همشي في النص، انا مش مؤثر على الحاره دي ولا الحاره دي، اللي ورايا يقدر يخش اهو، دخلت. بص ده ماشي فين، عشان ده بهيم وفي يعني الفئه الوسخه اللي في مصر دي، اللي بتعمل الحاجات قليله الادب دي جدا، كتيره، 70-75%. فالشارع المصري كله باظ، ما تقدرش تطلع منه الحلو، لازم تتوقع دايما الوحش. فانت دلوقتي بتاخد مني الخط اللي في النص، مش من حقك، ولو عايز تاخده لازم تشوف وراك حد ولا لا، ولو وراك حد يعني موتوسيكل لازم تستأذنه، تضرب اشاره وتاخد بالك قوي من سرعته في المرايه. فاهمين؟ ده ما بيحصلش، بيخشوا على المطب فجأة كلهم بيقلبوا حيوانات، تلاقيهم بيعملوا كده حيوانات. والله العظيم الحيوان ما بيعملش كده، الحيوان ماشي بنظام، البني ادم هو الوحيد اللي بيطلع عن النظام بطريقة غير عقلانية وبدون سبب. يعني انت دلوقتي بتطلع عن النظام، خدت حاجة، سبقت حد، وصلت اسرع، لا. طب امال بتطلع عن النظام ليه؟ غريزة جواك كمصري او كبني ادم، معرفش ده بيحصل في المكسيك ولا لا، ان انا اطلع عن النظام عشان احس ان انا جامد واحس ان انا مميز، عشان الوضع العام الرأسمالية والقلة الادب اللي بتحصل دي مخليه الناس مش حاسة بنفسها. كل الناس روبوتات، يروح الشغل يرجع من الشغل يخش ينام، يصحى ياكل، يروح الشغل يرجع من الشغل ينام، يخش الحمام يطلع يستحمى، يخش الشغل يرجع من الشغل. وايه بقى السايكل دي بتكبر، يربي يخلف يموت بدون اي ذكرى حسنة، يجي عيال وراه يفتحوا بيوت، وكلها فيك، كلها بطايق، كلها زومبي حرفيا، انسان بلا روح. هو عايز يحس بنفسه، فبيحس بنفسه في الشارع، بيحس بنفسه في الشغل، بيحس بنفسه في البيت مع عياله، مع اهله، مع امه، مع مراته، كل حاجة ليها حاجة نفسية. فده بينضبط ازاي؟ الحكومات المتقدمة واللي ماسكة دولتها صح، واللي ما فرطتش منها زي مصر. احنا فرطت مننا بسبب حرب 73 والنكسة وكده، وما بقيناش عارفين نسيطر
ومصر بقت اصعب في السيطرة كحكومة وفترة مبارك. لكن السيسي دلوقتي بيحاول على قد ما يقدر ان هو يسيطر ويقلل من اللي كان بيحصل زمان. فالدول المتقدمة بتعمل ايه؟ بتظبط الشارع، كل ما تطلع من حارتك من غير ما تستأذن يروح ضربك بايه؟ بمخالفة. مرة في مرة، مخالفة في مخالفة في مخالفة، يسحب منك الرخصة وما انتش سايق تاني. فيبتدي يعمل حاجتين: كسب فلوس وقلل الشارع، قلل الناس الوسخة اللي عقلها على قدها، اللي هم ما بيفهموش كويس، عندهم مشكلة عقلية في الاستيعاب والتنفيذ ورد الفعل، قللهم من الشارع. فالشارع بقى أأمن. حقق 3 مش حاجتين، حقق 3 حاجات. فهنا في مصر عايز يعمل ال3 حاجات مش عارف، في عشوائية وقلة أدب مش مسبوقين وما ينفعش يتظبطوا غير بمعجزة وبمجهود عملاق وبتعب عملاق سنين كتير. بس الحمد لله مشينا شوط كبير قوي كحكومة مصرية في الموضوع الشارع ده وضبط الشارع على قد ما يقدروا. بسم الله ما شاء الله. يعني احنا كنا فين وبقينا فين؟ احنا قبل 2010 2011 كان مفيش شارع اصلا، مفيش شرطة، مفيش كاميرات، مفيش سائل، مفيش اي حاجة. حرامي يسرق ما نجيبوش، الدنيا كانت خرابة. بعد الثورة ولما مسك السيسي ابتدى السرقة تقل ببطء شديد. دلوقتي انت هتقول لي انا مش واخد بالي، بس انت واخد بالك. الامان زاد، هتقول لي مش واخد بالي، لا انت واخد بالك. هقول لك الشارع الاخرام اللي انت شايفها الوحشة الكخة دي اللي احنا بنكرهها قلت. هتقول لي ازاي؟ هقول لك قلت عشان احنا زدنا والشوارع زادت ورفع كفاءة الشوارع زادت جدا، ومش قادرين نستوعب الاعداد العملاقة بتاعت الناس والعربيات والموتوسيكلات والمحلات اللي بتفتح، اللي بتبقى عايزة دليفري ونقل الافراد في اوبر والحاجات اللي زي دي. الموضوع شرخ. انت عارف في كام موتوسيكل في الشيخ زايد بس؟ 400,000 موتوسيكل في الشيخ زايد بس، مش في بالم هيلز ولا في 6 اكتوبر ولا في حدائق اكتوبر ولا في اكتوبر الجديدة ولا حدائق الاهرام ولا اي منطقة بعينها، في الشيخ زايد بس. المعلومة دي اتقالت لي من ضابط في المرور. 400,000 دليفري شغالين نقل اكل وافراد وموتوسيكلات شخصية في الشيخ زايد. ده معناه ايه؟ ده معناه ان ال 400 ما بينزلوش مع بعض يسوقوا على اليوم، على ال 24 ساعة بيحصل ايه؟ التناغم ده بتاع اللي هو 100,000 150,000 50,000. يوم الجمعة بتقل مش عارف ايه كده. فهتقول لي في مصر في كام موتوسيكل او في كام عربية؟ هو ده كان موجود من 20 سنة، هو ده كان موجود من 15 سنة. فلازم يبقى حكمك منصف على التاريخ والزمن والقصص، وتبقى عارف ايه اللي حصل وايه اللي بيحصل وايه اللي هيحصل. متفضلش شايف البيضة غالية فتفضل تصوت وبس. لازم تصوت صح، تزعل صح، تفرح من الحاجات الصح، يبقى عندك توتال رأي. وده ما بيحصلش عشان احنا مش خبراء اقتصاديين ولا خبراء نيلة. فلما يعني الموضوع ملوش دعوة بالاقتصاد، يعني مش لازم تكون خبير اقتصاد عشان تبقى عارف ايه أسس الوعي. ما علينا.